ماذا يقول رئيس جمعية المصارف الدكتور سليم صفير عن وضع البنوك اللبنانية؟ كيف ينظر المجتمع الدولي إلى لبنان بعد دافوس وتشكيل الحكومة؟ ال MTV تفتح ملفات الصحة والعقار والأمن الغذائي. لبنان ينتفض مع جيسي طراد قسطون، الأحد 9:45 المساء على ال MTV.